كلمة واحدة فيها un message. يعني شوف كيف يعني l'imaginaire humain، يعني كيف التخيل البشري، يعني يشوف يعني حاجات يتخيلها. ولكن نقول كلمة، هو كاننا نخاف، عندنا خوف بالنسبة للقاح اكثر من الفيروس، من خوف تاع الفيروس. هذه يعني حاجة ما إيه، هذه هذا هو يعني ال message.